بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والأعضاء والظلماء والقحط والقرد والمرض والسقم والحزن والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم صاحب الحياء والسخاء والعطاء والوفاء والشفاء في العلم والحلم والفيض والفضل واللطف والإحسان والكرم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. سيدنا ومولانا محمد عين العناية وكنز الهداية إمام الحضرة أمير المملكة تراض الهلال ناصر الملل سلطان الطريقة برهان الحقيقة زينة المعرفة شمس الشريعة شفيع الأمة كاشف الغمة على الهمة سراج العالمين. الله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمئراج سفره وعند سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى. مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. الموجود معبوده والمعبود ربه. سيد المرسلين خاتم النبيين أنيس الغريبين شفيع المذنبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعليه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.